السلام عليكم لي دي زاد ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم بلانيت موتورز منا من الصحراء كما راكم تشوفوا دو بو بيزاج. العدد تاع اليوم راح يكون خاص وخاص جدا خاصه انتوما لي باسيوني دي سبور ميكانيك واللي ما تعرفوش سبور ميكانيك كيف راح تعرفوا معنا على هذه الرياضه وين حضرنا في شارع ولايه بليده لا 6e et ultime manche du championnat interligue de course de côte. تبعوا معنا 8h30. Il reste 30 minutes avant l'ouverture de la 6e et ultime manche du championnat Interligue des courses de côte 2015. Avant le départ, un briefing s'impose. وين راح يكون un rappel des règles de sécurité et des règlements de la course. وهذا بحضور السائقين والمشرفين الرسميين على السباق. Les remarques vidéo, c'est pour améliorer. سمحوا لي دقيقه ديجا لي بريزيون دو كلوب هما يجيو يريكيبيريو لي فايتوهم هنا تاع لي طون ماشي لي بيلوت يجيو واللي يجي ماذا به ما تافونسوش كاع لنا ريحوا لي كتفي طوموبيلاتكم وحنا نجيبهم كاع حتى ليكم. السائقين وقبل الانطلاقة الرسمية للسباق اون دروا دي ايسي وهذا لتجريب السيارات وتجريب الطريق أيضا اللي راح يجري فيه السباق. لا كورس فيها 3 مانش فيها ان ايسي ليبر يعني ليسي كيلومتري بليس 3 مانش. وكما كل الرياضات نلقاو في الرياضة الميكانيكية حكام ومشرفين رسميين كل واحد عنده دور باش ينجح السباق. الرول تاع لو ديريكتور دو كورس تسمى هو اللي كونستاتي كاع واش صاري وهو يقدر ياخذ مسؤوليه اذا كان زعما كيما البريار ولا هو يقدر يحبس لا كورس كما يقدر هو ما يحبسهاش. الكلمه الاخيره كاع تولي ليه. يعني ابار لو برويار اللي ما يساعد شويه يعني في هذه الحاله كيفاش؟ برويار كاين فيزيبيليتي دوك حنا نشوفوا كاين دي نورم نمشيو عليهم كي يكون كاينه فيزيبيليتي بين واش يقولوا الكوميسار كان فيزيبيليتي يقدر يشوف صاحبه يسمى نقدروا نطلقوهم راهم كاينه فيزيبيليتي كاينه شويه ضباب ما اثرش علينا على المسابقه هذه ان شاء الله. الصباح اون لي زابلاسي دون شاك فيراج وسينا ان كوميسار دو كورس وفو سافي بلي كورس هذوما بلي لو كوميسار دو كورس هو سي لي زيو دو بيلوت. لو كان ما يكونش لو كوميسار دو كورس حب يقول لو بيلوت يلو دي بروبليم سي ان ديراباج ولا اون فواتور قعدت في نص الطريق ولا سي لو كوميسار هو اللي ياجيتي درابور باش يعلم تسمى لو بيلوت اللي راهو جاي. بون بور لو مومون لي درابور راهم يخدموا غير بان سيل درابور وهي كاين بليزيور درابور كاين لو فير كاين لو نوار كاين هنا اون الجيري اون ان سيل درابو لو جون فولا لا جيتي برك ينبه لو بيلوت باش ما يلحقش لا فواتور اللي دارت ان اكسيدون ولا ان ديراباج ولا. بور لو مومون ريان سينيالي الحمد لله ان شاء الله تكمل هكذا حتى العشيه ان شاء الله. انا الدور تاعي هنايا في نهار لا كورس هو كيما نقولوا لو كونترول تكنيك المراقبه التقنيه الاداريه ندير المراقبه الاداريه تما نتفحص الاوراق تاع السياره الوثائق تاع السياره والشيء المهم كاع هو اللي اكد عليه انا هو التامين لاسيورونس تاع الطوموبيل خاطر الطوموبيل اذا كانت ماشي ماسوريه ما نقدروش نخلوه يجري. هذا هو الامر اللي نقوموا به وبالخصوص دوك كاين وين انسان يقول لك نسيت البرمي ولا احنا نقدروا نقولوا هذا نديروه اون سكوند باسكو البرمي رانا في سيركوي فيرمي ما نيسيسيت با ما يكون عندك رخصه سياقه تكون حاضره ولا هي نشوفوا نشرطوها نشوفوها وثائق السياره يكونوا حاضرين ولاسيورونس.
هذه هي كيما نقول لك كيما راكم تشوفوا لو بيلوت يحبس هنايا نبلوكيه ديال الديبار فوالا هبط شويه ديال الديبار يعاود يولي يحكم روحو اون سكوند يخسرها تما يخسر لا كورس تاعو على بها نديرو هكذايا باش كل واحد يدي حقه واللي ما يركي اللي ما يركان الله يسلمك خويا عزيز ومرحبا بكم لينا. عندنا لي كورور راهم سور لا لين داريفي دونك ندخل لو نيميرو تاع لو كورور يخرج في لورلوج لهيها من بعد عندنا لو كرونومتر ندخل لو نيميرو تاع لو كورور ثاني لا ميم شوز دونك سو كي va se passer c'est que le coureur يشوف في لورلوج حتى تلحق الزيرو يقلع من بعد عندنا دو سيلول هنايا ils vont prendre le temps اللي يقلع فيه لو كورور و يطونجسترا sur le chronomètre من بعد l'arrivée c'est la même chose ومن بعد نلصقوا ما بيناتهم يخرجنا لو طون اللي دار لو كورور في لا مونتي تاعو. كيفاش تلصق بيناتهم؟ c'est-à-dire on va les connecter ensemble fort sur un PC بعد هما وحدهم ils font le calcul ويخرجوا لو طون تاع لا مونتي تاع لو بيلوت. un travail d'équipe دونك كاع رانا عارفين كل واحد واش عنده يدير و سي تو. الله يسلمك. ميرسي بوكو ميرسي بوكو. عدد السائقين لحق 73 سائق، هدف واحد الفوز بالسباق، لكن الشيء اللي فاجأنا هو السائق اللي يحمل الرقم 34. شكون اللي قال ما كاش دي فام بيلوت في الجزائر؟ سي انا جو سوي توجور لا سول، راني من 2002 وانا نجري، سادير حبست واحد 4 ans باسكو جي في دي تونو ديجا، جريت في كورسه في شعيبه في خميستي، مي توجور جو سوي توجور مع لو تيم ليكو دالجيري وما فنشارك مادام جاي بيعرفوها كامل. ديجا كي جيت لهنا كامل فرحوا باسكو قالوا لنا سي نونور لينا او ميم طون يفون اتر كامل يجروا باش ما نربحهمش. Déjà, quand on parle de course de côte, pour un homme, il faut du courage. Alors là, pour une femme, double courage. Oui, il faut double de courage. Surtout comme j'ai des enfants juste derrière moi. Il faut نخمم على ولادي avant de courir. والآخر نخمم على داري على مولابيتي على كلش. Mais quand même, je fais des efforts vraiment أكثر من الراجل je crois. نديرهم أكثر هكذاك باش نجري وإن شاء الله نربح. Donc un objectif, 6e manche هذه. هاد لا 6e manche كم راح نجريها ما شاركتش في شامبيونا ديجا. Mais معليش نجريها وإن شاء الله ندير حاجة. Inch'Allah, merci beaucoup. L'objectif c'est d'être premier, c'est clair aujourd'hui, Inch'Allah, اللي كتب ربي. وقبل كاين يستريس ومن بعد غير يقلع لا بانيك تروح له كلش ينسى كلش يولي يحاول يربح. هذا واش يحاول يدير الشامبيون دالجيري ان شاء الله. لوبجيكتيف ولا كتب ربي اليوم بوديوم لا كتب ربي. راك تشوف لو طون كيفاش راهو لو برويار ان شاء الله نتمناو برويار يروح وشويه لا تمبيراتور تكون نورمال باش ما تكونش بزاف لا كليس. Objectif تاعك اليوم؟ Inch'Allah, parmi les 4-5 premiers. Qu'est-ce qu'il faut pour gérer la course? Beaucoup de courage. ما نردش نطلع افونايا يعرفوني كاع برويار ولا الثلج يطيح نطلع للوحه. ما كاش انا ما نخافش من الريسك كاع نو ستوب. أنا بريمي شامبيون تاعنا تاع كاتيجوري 2 لتر. ماذا بيا ان شاء الله اليوم نحافظ على المرتبه تاعي وان شاء الله بربي ندي اللقب السنه ان شاء الله. أيام قبل الانطلاقة le pilote a toujours des réglages mécaniques à faire, des réglages selon le circuit اللي راح يكون فيه السباق et des essais la veille de la course. أنا سي لو ماري تاعي ربي يخليه لي، هو يسوكيب دو تو
هو اللي s'occupe de la voiture. Déjà دار لي les arceaux parce que كانت عندي la voiture j'ai changé de voiture. هو دار لي les arceaux هو دار لي كلش دار لي la puissance القوة قال لي باش تجري شوية. شاف مع les pneus تانيت عاود لي كامل لي بنو نوف تاني تجدد باسكو يفو لا ميم لي فريناج زون دو فريناج سادير سا كونت فريناج لي بنو لا سسبونسيون تو ميكانيك تو يفيريفي لي كلش توجور هو يسوكيب دو تو عليا غير لا كوندويت ان شاء الله. نجو ليلة الافونس زعما كيما البارح مع العشية نجو نشوفو السيركوي كدا تريبيري لي فيراج تريبيري هذا ما كنشوف الكودرون ويلا مليح. افون كورسا عندنا لازمك تريقل الطوموبيل تاعك هي صح الطوموبيل تاعك تفيريفي الطوموبيل تاعك من كلش حاجه اللي تخص لازم تريقلها على البكري كما يا خويا ومن بعد تريقل روحك نتايا وتتكل على ربي. كيفاش تريقل روحك؟ تريقل روحك مورال هو الصح. اذا كان المورال تاعك صح هو كلش. الطوموبيل تجي واحده بالمورال تاعك تتريقل. البارح من الصباح من 9 حتى ل 12 تاع الليل وانا معاها الريقل فيها ريقل هذه ريقل خاطر عباك هنا كل ما نطلعوا لالتيتود قد ما الطوموبيل تنقص المشيه تاعها فاهم باسكو يلزم لها الاكسجين وحنا في الشريعه ما كاش الاكسجين مونك دوكسيجين مالا سي اوتوماتيكمون يلزم لنا نحوسوا نديروا على ريشات تاع الاكسجين. اي والله يلزم لك كل شاك سيركوي تشوف كيف تريقل طوموبيلتك على حسابه وما عندناش لي مويان ريقليهم بلي بروبر مويان تاعنا. Vu que c'est la reprise moi Ramadan, il y a eu une rupture avec date à Ramadan ou Sef et en plus c'est la dernière course. C'est-à-dire tous les enjeux sont là. On n'a pas droit à l'erreur mécanique, on n'a pas droit à l'erreur de pilotage. Il y a beaucoup de concentration au niveau de la mécanique et du pilotage en lui-même. En fait, il faut avoir le bon réglage. Vu l'altitude, on est à 1500 mètres d'altitude. Les réglages d'en bas et d'ici ne sont pas les mêmes. C'est-à-dire qu'il faut régler son véhicule au garage, remonter, trouver le bon climat parce que quand il fait chaud, il y a moins d'oxygène et il faut régler son admission entre l'air et l'essence. Mais c'est difficile parce que le climat change, le goudron, l'adhérence change, tout change. Aujourd'hui, il y a du grip, alhamdoulilah. C'est bien, mais il y a un petit souci de brouillard, j'espère que ça va passer, Inch'Allah. Surtout, c'est une préparation psychologique, c'est-à-dire qu'il faut se déstresser, se débrancher de tout. Le reste, c'est l'acquisition d'expérience avant cette course, bien sûr. Un pilote, il doit avoir un minimum de connaissances, mais pour le reste, pour la course en elle-même, il faut être zen, voilà, tranquille. بيبري واحد 10 جور قبل لا كورس الطوموبيل تاعو تلفزيها كاع دير بها لي صادير ريغلاج توجد ليكيبمون تاعك. Pour nous les pilotes avec la préparation de la voiture c'est toujours عندنا une semaine avant la course دائما نكونوا كونسونطري معاها مع الميكانيك راك تعرف ريفيزيون لي فيدونج لا بنوماتيك كاع لي زاجستمون دي فوا مع لا بياس دو ريشونج راك تعرف شويه ما كاش il faut que نجروا شويه على بالك باش نجيبوا لا بياس دو ريشونج. كاين ميم دي ريغلاج يعني كي سو فون على حساب لو سيركوي اللي تكونوا فيه. Bon, les réglages ils se font à la table de circuit qui Lyon par exemple course de côte de Sharia. Cela dépend déjà du climat. C'est pour les réglages تاع les pneus. فانا عندنا les réglages تاع les amortisseurs على حسب la montée واش كاين. Donc les réglages qu'on peut faire plus le mécanicien il règle شويه un peu l'oxygène parce que avec la hauteur il y a un manque d'oxygène, c'est-à-dire il y a un manque d'air dans la voiture. Bon, pour les voitures neuves comme la mienne et celle de quelques pilotes, on n'a pas besoin d'un mois, on a besoin d'une semaine. C'est juste des petits réglages par rapport au circuit. Mais quand il s'agit d'une voiture chouïa, etc., ils prennent du temps de juste après la course, ils les réglages, les pièces détachées, etc. اون بان دو ديرنيير مينوت يوم السباق، هادشي اللي خاف منه كثير السائقين وهادشي اللي يقدر يمنعه ايضا من المشاركه. لهذا لازم يكون للسائق دي كونيسونس اون ميكانيك.
حومه برا تمشي انتيك تلحق لهنا مشكله 4 جور 3 جور قبل لاكورس نبداو ريغلي وريفيزيو تلحق لهنا راك تشوف فيها بروبليم تاع مفتاح لابيس يدير يحشي على طونك يحشي على هاد الفوايو روج ما تنوضش دوك نشوفو الريغلي يا خو بالك اش خيط لها من الميموار بالك هادي تاع ليمان هذا ما كان الله يسلمك خويا صحيت لحقت كانت طوموبيل ما تامنش كيف تمشي لحقت لهنايا نعمات ولا الدكتور وسيله راك فاهم ها السيد هذايا ما قراتلوش المفتاح راك فاهم دوكا هذايا ما عنده ما يدير يقعد يسعى فيها راك فاهم يلزم تكون تعرف شويه لا ميكانيك شويه يلزم شاك بيلوت يلزم يكون عنده يكون داير شويه اون بتيت انفورماسيون على لا ميكانيك البيلوت يعني اسكو عنده ان ميكانيسيان ولا سي لوي البيلوت سي لوي الميكانيسيان لا بليبار لي بيلوت هما دوريجين يتعلموا اوتوماتيكمون ميكانيسيان عندنا كاع دي ميكانيسيان لازم شويه على لي بام دو ديرنيير مينوت اللي قادرين يصراو تلاقينا مع بيلوت دوكا صرات له يعني صرا له هذا الشيء صريف كيما انا داني كورس التاليه في بوينان كنت الاول داني مونش طريقت لي لابيوتي هذه صريفه ما يصير سي اكزاكت غادي تقلع غادي تطيح اون با غادي تكليفي سي بلاص حرمان السائق من المشاركة يقدر يكون على خاطر une voiture ou un pilote qui ne présente pas des garanties suffisantes de sécurité. تقدروا تانيوليو يعني على جال لي كونسين دو سيكوريتي سواء الطوموبيل ولا البيلوت لوي-ميم. كاين درنا لهم في دو بيت سيزون ان باسبور اللي فيه كاع السياره واش لازم يكون فيها وفيها جوزنا مع الكونترول تكنيك السياره تاعهم كاع في لي نورم تاع لي كورس وراهم يجري والحمد لله ما عندها حتى مشكل. كوتي سيكوريتي يعني كي نحكيو على لي فيراج سيري لي فالاز الشريعه بالك سي لو سيركوي هو سهل كاع في لاجيري باسكو ما فيهش دونجي والناس كاع تجري فيه بزاف وعندك لي فيراج كاع محلولين تقدر تشوف ما الاز ما عندنا حتى مشكل فيه ان شاء الله. لو بروير ان شاء الله يطيح ولا يقعد هكذايا باسكو ولا زاد لاكورس سرا انولي امبوسيبل دو تيرميني لاكورس هكذا تو ديبون ولا ما احترمش القوانين لو ريغلومون بارتيكولي تاع لاكورس اون بليس دو سا لو كوميسار لو كان واحد مانيش عارف انا ياجيتي له نضربو هو يعفسو ويجوز يقول سينال لا ديريكسيون دو كورس يحبسوه مام ولا ما حبسوش ولا يفو فير ان رابور الفوا ترستريكت مع لي شوز هذوما باسكو على بالك لو بيبليك نفس راهي في اللعب يا صاحبي. وثائق السياره يكونوا حاضرين ولاسيرونس يعني في هذه الحاله يقدر يتاجل لو بيلوت هذا يجريش يقدر خصوصا كي يكون الامر تاع التامين ما كاش ولا ميته ورق التامين ما يجريش. هي رياضة خطيرة لذا يجب تأمين كل ما يحاذي الطريق دي فوسي فالاز غوشي يجب تأمين كل شيء يقدر يضر السائق. Le risque, on peut pas avoir un risque zéro. On peut pas avoir un risque zéro. C'est-à-dire, dans ce genre de conditions, quand il y a du grip, on peut s'aventurer à avoir un petit freinage tardif. On aura un essai, on a fait une reconnaissance maintenant, on va avoir un essai chronométré. On va pas se lâcher à 100%. المتفرجين بدورهم عارضين للخطر، لذا يجب إبعادهم الأماكن الخطرة ووضع حواجز لحمايتهم من أي خطر ممكن انزلاق أو انقلاب السيارات. يفصلنا عن نهاية بطولة ما بين الرابطات للرياضة الميكانيكية 2015 3 مونش ونتعرفوا على البطل دو شاك كاتيجوري.
نلقاو plusieurs catégories في سباق واحد R1, R2, R3, R4, R5, KZ et une nouvelle catégorie appelée VHC, véhicule historique de compétition. جيريت لا كورس صافا جريناها بيان نريسكيو شويه وكذا تعرف. او ديبي كان البرويار دونك ما نقدرش نروحوا افون ومن بعد لي كونديسيون تزكموا وكملنا لا كورس تاعنا الحمد لله. C'était une belle course. La première montée était dangereuse un peu, il y avait de brouillard, mais c'était gérable. Par contre, les 3 dernières montées officielles, elles étaient très très belles. Il y a beaucoup de grippe aujourd'hui, les voitures ont bien collé, ça a bien donné. Alhamdoulilah, c'est une belle course. Très satisfait de cette course. C'est une très belle clôture, alhamdoulilah. Le public il s'en a Subaru. Oui, parce qu'il y a un peu de spectacle sur la Subaru, c'est normal. Il y a de la puissance, il y a du spectacle. Mais bon, on a essayé de faire plaisir au public et à nous-mêmes en premier. Voilà. الحمد لله المرتبه الاولى وسكراتش وشامبيون دالجيري وهذا هي كما هضرنا الصباح. الحمد لله العام اللي فات عندي سكوت 2.06 لحد الان مازال ما بطاوهش تاع العام اللي فات. عندي لي سوكور ستادير. مالغري شويه صعوبات اللي كان كشتوها الطقس برويار وكامل مي الحمد لله درنا نتيجه اليوم والحمد لله كاع ليكيب ما صرا والو سي ليسونسيال. Deuxième place c'est pas une déception يعني. C'est pas une déception pour moi. Deuxième place c'est pas une déception. وللأسف هذه الرياضة اللي عندها جمهور وجمهور ذواق تبقى مهمشة مقارنة مع رياضات أخرى في الجزائر. سبور عباك حنا هنا في الجزائر كان غير لو فوتبول برك اللي راهو الاز سينو لي ديسيبلين الاخرين كاع فيهم مشاكل مي نسيو نجيروها مع الاتحاديه الجزائريه. الحمد لله السنه عطاتنا شويه تساهلات راهي تعاون فينا باللو بو تقدر وحنا نزيدوا شويه من عندنا ونسيو نتعاونوا كاع باش نعاودوا نحيوا هذا السبور. اسكو نقدروا نقولوا بلي لو سبور ميكانيك سوفر اي لو بيلوت سوفر ثاني معاه؟ وي ça on souffre. نعطيك لو كا ديالي dernièrement j'avais une panne volant moteur le kit d'embrayage. Il a fallu que j'ai fait une montée en France باش نجيبهم parce que la pièce de rechange ما كاش. On souffre réellement. On trouve pas de pièces détachées, on trouve pas de win entraîné. Il y a pas de circuit. Le gros problème d'un c'est le circuit. Il n'y a pas de circuit. Donc, on a déjà le Bléda, je ne connais pas le circuit. C'est 0-0. Donc, ce qu'on aurait toujours aimé, que notre ministère s'intéresse un petit peu au sport mécanique. اي وي بهذا نكونوا لحقنا العاده تاع اليوم ان شاء الله نعدوا